طول نحن. مالا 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 عليكم تعملي لي عامله يمي يمي يمي، مانيش نمشي نحك سنية ومش باش نبدل كنسوني، بصة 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 حطيت شامية في كنسوني والمعجون في ثبوتي، ميلي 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 عندي خنانه، بصة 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 يمي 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 شديني كان كبرها. لا، كهو، حبس الكرة الأرضية، كهو، c'est bon، انتهت حلول الأرض، انتهت حلول الأرض. ما عادش تو كلام زايد وغشه وكذا اللي انتم déjà سنستوا بهم التوانسه، يا كلاب، اللي انتم déjà في القنوات التلفزيونية قاعدين تشجعوا على الرذيله، قاعدين تشجعوا على الزواج العرفي، قاعدين تشجعوا على الطفلة تخرج هي وخوها وصاحبها ويسكروا مع بعضهم وتبات في دار صاحبها وخوها معاها. هذا الكل déjà فتوه، l'étape هذيا نقزتوه. توا دخلنا في مرحلة اخرى من فنان déjà ما يجيش فنان، عيب نقول فنان، حكى بالغشه بالكلام الزايد. عرفنا ال catégorie نتاعك لطفي العبدلي، و déjà فما برشا عباد ما عادش تحب تسمعك، تعرفك انت شنو في الجو هذاك، في الكلام الزايد وكذا. اما توصل المرحلة تاع خنانه وقلسون وك، يا عبدلي، يا عبدلي، فايق بروحك فاش قاعد تعمل؟ انت كمسرحي ولا كفنان، ايش تحب نقولوا لك؟ تو هذا مستوى متاع واحد كي يوصل الفن للعباد؟ تو هذا كلام؟ هذا ريق؟ كل مراة تضحك، كل مراة ظاهرة فك 60 58 ظاهرة. انت كي تهز معك بنتك ولا بنت بنتك وتسمع جدتها تضحك كيكة في ضحكة تقزز مع كلام يقزز، اش باش تقول انت؟ انت باش نرجع لك في العبدلي لحظة بركه. انت كيفاش ربيت بنتك وبنت بنتك؟ normalement بنات العائلات، العائلة الفخمه، العائلات المحلاها على الاخر، العائلات المتربيه، نقولوا سيدي غلطت ومشيت وكذا واللي صار صار وقلقين ورمضان وروتين وكالجو هذاك الكل. انت تسمع كلمة الخمج اللي كنت تسمع فيه في فيديو وتقعد وتضحك. انت تسمع خمج هذاك وتقعد، وغيرك وبرشا برشا تقعد تفرج. ريت كان جينا دولة مسلمة بالحق ونطبقوا في قواعد الاسلام، مش هكاك اني مسلم وبرا واني نصوم لا لا، مش هذيك، مبادئ مبادئ، راهو الجمهور الكل قام، راهي صارت اكبر فضيحة لطفي العبدلي. تصور هو يقول الكلمة ذيك والناس الكل تقوم تروح تخليه وحده كالكلب هكاك باش يكمل يسيب القذاره نتاعو، خنانه وهموم. يعطيك خنانه في عينك، يعطيك قلصون في رقبتك هكا يشدك هك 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 تخنق بيه باش ما عادش تخرج الكلمات الفاحشة والخمج. هذا ماهوش كلام زايد، هذا ماهوش غشه، هذا خمج. هذا انت مخك في سطل زبله، انت مخك خارج من سطل زبله وقاعد تبث في العفن هذا للعباد. وطفل صغير، بالله بالله انساني انا وغيري وكذا يا خويا، شي مكفينا خويا، احنا خويا ما نفهموش. بالله طفل صغير حل فيسبوك، ما مشاش للمسرح سيدي، ما نقولوش مشى للمسرح خاطر déjà في الفيديو دور على الفيسبوك. الطفل هذايا دخل الفيسبوك وسمع الكلام هذا، سمع الكلام اللي كنت تقول فيه انت خمج ودرس، ما عادش تحب نعاودو جمله. كيفاش يولي منطقة يا خرا؟ المنطقة منطقة كيف باش يولي يحكي مع امه وابوه وال famille نتاعو ومرته نهار اخر وكذا؟ يا جماعة فيقوا، والله العظيم لاني عامل فيديو هذا باش نقول، باش نحكي على المبادئ وعلى القيم، ليه ليه ليه، اما راهو سنة على الاخر. ولا يجيني واحد يقول لي مثلا انت علاش تفرج فيه؟ انا ما نتفرجش فيه، ما نمشي، والله عمري لا مشيت المسرحيه. انا هابط في الفيسبوك طلع لي، تمشي اليوتيوب تلقاه البذاءه هذه هو يوصلها، وفما امثال وامثال وامثال يزيدوا يبارتاجيوها. انا البارح هبطتها، راني هبطتها وحطيت فيها كلام باش ننقد، باش بمخي تكونسه. البارح انا اللي كنت نسجل الفيديو البارح في الليل مع السحور، والله العظيم قمت اليوم قلت ليه لازم نحكي فيه الفيديو. يا لطفي العبدلي، يا هذا فن وهذا مسرح، راهو حاجة عظيمه، راهو المسرح اللي العباد تفهم في المسرح. بالله كان فما. كان فما مسرحي كبير والا استاذ مسرح والا يفسر لي ميسالش، يعمل لي تعليق، يقول لي هذا فن والا انا ما عادش نسجل. هذا فن؟ كان هذا فن خويا انا ما عادش نسجل فيديوهات جمله. وانتم عندكم حرية التعليق، واللي يعرف الحق يعرف، واللي يعرف الباطل يعرف. من الاخر، لا تربحك لطفي العبدلي، لا تربحك.